قلبي ياس. ايه ده؟ ده ضلمه جدا. معلش نسوا ينوروه لنا. بقول لك ايه؟ ايوه هتكشفوا تعالى معايا ولا؟ وانت تقف بره ينهوت لو اي حد جه صوت. صوت؟ امال اعمل ايه؟ صوت ايه؟ عشان احذركم. صوت ايه يا حبيبي؟ صفر لنا مثلا، انده بصوتات، قول يا بابا. اعمل سيم، اي حاجه. لا درج يعني. لا درج. بتحب انت الحاجات دي؟ ماشي. هات الابليج التاني ده. حاضر. خد خد يابا. يلا استنى عشان يا جميل انت يا بتاع الاثار. بس بقى نور ما تكسفنيش بابا، انا خايف قوي. خايف من ايه؟ يلا انت اول مره تنزل مقبره فرعونيه؟ ايوه اول مره انزل مقبره فرعونيه. الله، انت ما نزلتش معايا وانا بدفن جوز خالتك؟ ليه؟ هو فرعوني؟ من نسل الفراعنه. هي تعالى بس. ايه ده؟ المقبره نورت. نورت بيك يا حبيبي. يعني ايه نخش المقبره تنور؟ هي تلاجه؟ اخش اجيب لك موز من جوه؟ بقول لك ايه؟ ايه؟ احنا هنشيل ما خف وزنه وغلى ثمنه عشان انت مش جاي تضايقني. ركز يا نور. ماشي. تعال يا نور. هي المقبره فاضيه كده ليه؟ في حد سبقنا ولا ايه؟ وحشتني يا جدو. معلش مزنوق في قرشين، هاخد حاجه صغيره منك كده، واول ما اكون في رجوابه الجامعيه اردها لك على طول. ها؟ متكشرش بقى. فين الضحكه بتاعت زمان؟ اضحك بقى. يلا على معايا بقى. مين هيفتح؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ميرسي يا جد. بابا بابا بابا، انت فين يا بابا؟ بابا هنا يا ابني. هنا فين؟ هنا فين؟ هنا انت فين؟ انت مش شايفني يا نور؟ ايه ده؟ انت مالك قد دماغك كبر كده ليه؟ وايه اللي طلع عينك فوق كده؟ ولا دي لمبه ولا ايه؟ حاسب. بابا انت مسكني من رجليا ليه يا نور؟ بقيت فار يا بابا. بقيت ايه؟ بقيت فار يا حبيبي. فار ايه يا ابن الكلب يا جذبة انت؟ ولا كلم جد؟ كلم بجد؟ مش عملت فيها سبع البرومبا؟ قلت لك المقبره ولعت لوحدها.